Dans cet épisode du Café Eco, on va voir ensemble la notion du marché. Salam alaikum. Kima alaikum. Aujourd'hui, on va commencer par une définition du marché. Un marché, c'est un lieu de rencontre entre l'offre et la demande. مكان كيتلاقى فيه العرض والطلب. On peut distinguer plusieurs types de marchés selon l'objet. نقدروا نلقاو بزاف ديال لي تيب دو مارشي. أول مارشي نقدروا نلقاو هو marché de biens et services. Un lieu de rencontre entre l'offre et la demande des biens et services. مكان كيتلاقى فيه العرض والطلب للمنتوجات والخدمات. متفقين؟ ياك شوفوا معايا. إلا قلت لكم طلب أكثر من العرض. Si la demande est supérieure à l'offre. شنو غادي يطرا في هذا المارشي؟ إلا كان العرض أقل من طلب كثير في المارشي. في هذه الحالة لو بري شنو غيطرا ليه؟ البري فا أوغمونطي. على أكثر من السلعة اللي كاينة. خي لوجيك. والعكس إلا كان العرض أكثر من طلب. Si l'offre est supérieure à la demande. السلعة موجودة بوفرة في هذه الحالة le prix elle va diminuer. C'est bon? Donc on va dire, après on va voir ça. La loi de l'offre et la demande, lorsque le prix diminue, la demande augmente. بالنسبة les consommateurs. ملي كيهبط الثمن غنبغيو نشريو بزاف. والعكس عند l'offreur. Lorsque le prix augmente, l'offre augmente. On va voir après, في الجرافيك ديال l'offre كتكون la courbe croissante. تصاعدية. قد ما تزاد الثمن كيتزاد العرض. La demande لا قد ما نقص الثمن كيتزاد الطلب. هادشي علاش كتكون لا كورب دو لا دوموند décroissante. Est-ce qu'on a des exemples باش نفهموا اكثر المارشي ديال بيان سيرفيس؟ حتى المارشي ديال لي فواتور. في هاد الحالة اللي قلت لكم شكون كيدير لوفر؟ entreprise qui fabrique هذيك الفواتور. لا لو كونسيسيونير ديال لي فواتور. مثلا quelqu'un qui vend des voitures de type Mercedes et Renault. C'est bon. شكون كيدير لا دوموند؟ les entreprises, ménages, دولة. ماشي دي فواتور المؤسسات الجامعات العمال ديالها لي فونكسيونير. إلا قلت لك لو بري دو مارشي في هذه الحالة خدام في المارشي دو فواتور on va dire prix d'une voiture. C'est bon? Mais attention, on vous demande souvent les contrôles, les examens d'analyser l'évolution des prix. خصك تقول لي شحال كانت لو بري شحال ولات. question de lecture. ياك؟ واخا exemple آخر ديال سيرفيس d'avocat. مثلا خدنا ان اكزامبل ديال ان افوكا كي اوفر واحد سيرفيس. في هذه الحاله لوفرور هو ان كابيني دافوكا. ياك شكون كيدير لا دوموند؟ لي فامي عندهم مشاكل ديال ديفورس اكسيتيرا او دي زونتربريز مشاكل كوميرسيال. سي بون لو بري في هذا المارشي ما نقولوش البري هكا لا. لافوكا ما ياخذش ان بري ياخذ بليتو اتعاب اونورير. ياك كاين مارشي اخر مهم هو لو مارشي ترافاي. المارشي ترافاي مكان كيتلاقى فيه العرض والطلب ولكن ديال العمل. un lieu de rencontre entre l'offre et la demande du travail. شوفوا معايا مزيان شكون غادي هنايا l'offre du travail؟ ماشي l'entreprise اللي كدير offre du travail. l'entreprise كدير offre d'emploi. شكون كيدير l'offre du travail؟ شكون كيعرض العمل ديالو؟ population active. population active يعني الناس اللي عندهم لاج كبر من 15 وقادر يخدم. سي بون متفقين؟ دوموند كدير لي زونتربريز جينيرالمون حتى الدوله كدير دوموند قبل العمل لي زونتربريز صغار اكسيتيرا. التلاقي ديال العرض مع الطلب هنا كان كيعطيني لو بري هنا غيعطيني حاجه اخرى لو سالير. ودائما نفس اللوجيك سي لا دوموند اي سوبيريور لوفر. يعني اذا كان الطلب ديال الشركات اكثر من العرض. مثلا كنقلبوا على ان انجينيور سي با مثلا في النوكليير. هذوك الانجينيور اللي كاين في النوكليير في المغرب قليل في السوق. الشركات الطلب ديالهم اكثر من العرض. كيكون السالير ديال الانجينيور طالع بزاف. ولكن العكس اذا كنا كنقلبوا على اوفري كيكون لوفر اكثر من لا دوموند. لي زوفري طعم الله العرض ديال العمل ديال لي زوفري يكون اكثر من الطلب. في هذه الحاله يكون سالير مينابل. متفقين؟ دونك شفنا في هذه لابارتي هذا مارشي دو بيان اي سيرفيس مارشي دو ترافاي. ندوزو دابا نشوفوا لي اوتر تيب دي مارشي.
نكملوا دابا ونشوفوا les autres types de marchés. نشوفوا marché مهم جدا marché de capitaux. Marché de capitaux est un lieu de rencontre entre ceux qui ont une capacité de financement et ceux qui ont un besoin de financement. Les مكان كيتلاقى فيه donc les entités اللي عندهم قدرة على التمويل عندهم قدرة على التمويل عندهم الفلوس مع ceux qui ont un besoin de financement عندهم un besoin pour financer des projets مثلا c'est bon هذا le besoin qui compte généralement des entreprises qui comptent في العموم هما اللي عندهم un besoin de financement علاش حيت هما اللي كيبغيو انفيستيو pour investir خاصك l'argent صافي ركزوا معايا مزيان l'entreprise تقدر تمشي لواحد المارشي de financement كيسمى financement intermédiaire يعني غتدوز عبر وسيط في المثال ديالنا البنكه غتلعب دور ديال الوسيط بين دوك الاشخاص اللي عندهم اون كاباسيتي دو فينانسمون عندهم لي بارن زايد مع لونتربريز اللي عندها ان بوزوان ياك تكون هاد لوبيراسيون تري كوتو حيت هادي غتلعب دور الوسيط غتبغي هي تربح سي بون شنو غادي لونتربريز غتمشي للمارشي دو كابيتو اوكي هاد المارشي دو كابيتو كيتقسم زوج مارشي فينانسيي مارشي مونيتير الفرق بيناتهم سكو في المارشي فينانسيي هنا لو مود دو فينانسمون على لون تيرم يعني لونتربريز غتبغي ترد الديون ديالها على المدى البعيد باغا تانفيستي بزاف سي بون المارشي مونيتير كور اي موين تيرم استهلاف على المدى القصير او المتوسط متفقين نبداو بالمارشي فينانسي هذا المارشي فينانسي كيتقسم لدو مارشي لو مارشي بريمير والمارشي سكوندير باش نشرح لكم الفرق بين المارشي بريمير والمارشي سكوندير شوف معايا هاد ليكزومبل لونتربريز عندها في الكابيتال pour simplifier 1000 dirhams 1000 dirhams صافي غتقسموا الاكسيون اسهم action c'est un titre de propriété qui donne lieu à des dividendes سهم كيعطيك حق في الربح ملي كتشريه ياك متفقين ما علينا هاد لونتربريز عندها كابيتال 1000 درهم مقسمه الاكسيون كل اكسيون كتسوى 100 درهم ها هو الكابيتال ديالها 100 درهم كل اكسيون كتسوى 100 درهم غادي نسولكم شحال عندها اذا من اكسيون عندها 1000 درهم كابيتال كل اكسيون كتسوى 100 درهم شحال عندها 10 لي زاكسيون 1000 مقسوم على 100 عطاك 10 لي زاكسيون سي بون واخا سيبوزون انها باغا تسلف ياك باغا تسلف مثلا واحد 500 درهم حنا كنعطيو هاد الارقام غير باش تفهموا اوكي سامبليفي فين غتمشي غتمشي للمارشي بريمير وغتبيع دي زاكسيون المارشي بريمير الفرق بينه وبين المارشي سكوندير سكو في المارشي بريمير كدار فيه البيعه الاولى نوفيل ايميسيون غتمشي للمارشي بريمير قلنا هي باغا تسلف 500 درهم شحال غتبيع اذا من اكسيون 5 اكسيون حيت كل اكسيون كتسوى 100 5% هي 500 درهم تقدر يشريوها دوطخ انتربريز دوط بيرسون اكسيتيرا يشريوها في المارشي بريمير سيبوزون انا لونتربريز هذه اللي باعت لي زاكسيون ديالها مثلا خدامه في السيكتور ديال المارشي بترولي صافي هذاك السيكتور يعرف واحد النمو شنو غيطلع الفالور دونتربريز حتى هي غطلع شنو غيطلع الفالور دي زاكسيون تما غادي يطلعوا واخا شحال بعتهم هنايا بعتوا ب 100 درهم لاكسيون بعت خمسه اكسيون 100 درهم الوحده سي بون يقدر بما ان الفالور ديالها طلعات يقدر هاد الناس هادو لي زونتربريز اللي يبغيو يعاودوا يبيعوهم ما يمكنش يبيعوهم في المارشي بريمير المارشي بريمير المارشي ديال نوفيل ايميسيون غيبيعوهم في المارشي سكوندير او لا بورصه مارشي دوكازيون يعني في المارشي سكوندير كنعاودوا نبيعوا لي تيتر ديجا ايميز في المارشي بريمير ما كاينش غير زاكسيون كاين شحال من حاجه اوبليغاسيون باغ اكزومبل سي بون متفقين واضحه الامور الفرق بين المارشي بريمير والمارشي سكوندير ما تنساوش لو بلوز امبورطون هنايا سكو في المارشي فينانسي لو مود دو فينانسمون اي ا لون تيرم نمشيو للمارشي مونيتير هذا المارشي مونيتير كيتقسم بلوزيور سو مارشي سي فو فول اول مارشي انتر بونكير شوف من خلال السميه ديالو انتر بونكير ريزيرفي او بنك يعني هنا دوك لي بنك اللي عندهم اون كاباسيتي دو تريزوروري ولا دو فينانسمون كيسلفوا دوك الابناك اللي عندهم ان بوزوان دو ليكيديتي متفقين واحد البنك عندها واحد البوزوان دو ليكيديتي خاصها فلوس يمكن تمشي للمارشي انتر بونكير مي اتونسيون هنا في المارشي انتر بونكير لا دوغي تري تري كورت كور موين تيرم يعني خاصها تدير الدون ديالها في اقرب وقت واخا كاين مارشي اخر مارشي الارجي او مارشي دو تيتر دو كريونس نيغوسيال يعني هذا المارشي كان ريزيرفي كو البنك اللي هنا يقدروا يدخلوا دوطخ اورغانيزاسيون مثلا
les entreprises qui ont le marché élargi au marché de titres de créances négociables. Les sociétés de financement. Tu as le marché. Les sociétés de financement qui ont des crédits spécifiques dans le domaine. Maintenant, société d'électroménager, société de financement des produits électroménagers ou de l'immobilier, etc. Le marché, le marché de titrisation. Les bras plus de détails, ils chauffent maintenant les cours de la fac. Quel marché autre? Marché de change. Marché de change, c'est un lieu de rencontre entre l'offre et la demande des monnaies, devises. C'est bon, être la affaire l'argent ou talab, les monnaies, monnaie nationale, les monnaies étrangères. C'est bon. Je n'aimerais pas l'argent ou talab. Je n'aimerais pas le prix du marché. Le taux de change, la parité, le cours de la monnaie. Un gaspillage de taux de change, parité, cours de la monnaie. C'est bon, ça freine. Dans le marché de capitaux, le prix, je n'ai pas le taux d'intérêt. Ou نفس القاعدة ما كتبدلش. إلا كان طالب أكثر من العرض، شنو قلنا في الأول؟ لو بري غادي يطلع. شنو غادي يطلع؟ تaux d'intérêt حتى هو غادي يطلع. الشركات باغيين كيقلبوا على لي كريدي أكثر من العرض. دونك taux d'intérêt غادي يطلع. حتى هنا إلا كان طالب أكثر من العرض، taux de change هو غادي يطلع. C'est bon? Clair? Donc, pour résumer, شفنا اليوم les différents types de marchés. هذا chapitre est très très important. عندكم في الامتحان ياك ركزوا معايا مزيان. شفنا marché de biens services, un lieu de rencontre entre l'offre et la demande des biens services. تفقين marché de travail ما كان كيتلاقى فيه العرض والطلب ديال العمل. Marché de capitaux pour financer les projets etc. Marché de change ما كان كيتلاقى فيه العرض والطلب ديال la monnaie. Nous après نشوفوا les exercices باش تفهموا اكثر concept des marchés. D'ici là, si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de nous suivre sur notre chaîne YouTube Café Eco, sur notre page Facebook Café